السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم في فيديو جديد ريفيزيون الغوريثميك. دونك عملت ان بتي سونداج على الباج، اخترت اني باش نعمل ريفيزيون الغوريثميك. دونك باش نبدا اول شابيتر اللي هو التيب دو دوني، نتابعو مع بعض. دونك اول حاجة باش لازم نعرفوها شنو هو ان تيب دو دوني. هو جوست باغ اكزومبل انا عندنا تيب نيميريك، في لي تيب نيميريك عندنا اونتي و ريال. Donc un type c'est juste un domaine de valeur. معناها un domaine de valeur معناها مجموعة من الفالور. Donc نشوف لهنا par exemple type entier عندنا شنو هو un domaine de valeur معناها c'est un sous-ensemble de Z. Donc اللي يعرف شوية في المات عندنا l'ensemble Z شنو هو moins l'infini حتىش plus l'infini، صح ولا؟ alors que في الانفورماتيك ما فماش هذه موان لانفيني بلس لانفيني، عندنا حاجات ريال معناها حاجات حقيقية. كي باغ اكزومبل انا نجي نعمل موان لانفيني ما فماش موان لانفيني ريالمون سا اكزيست با. دونك شنو جينا عملنا في الانفورماتيك؟ عملنا ان سو انسومبل، ان سوز انسومبل دو زد اللي هو تيب اونتيي. شنو هو السوز انسومبل دو زد؟ يمشي من نومبر نيجاتيف معين حتىش نومبر بوزيتيف معين. باغ اكزومبل هنا عندنا شورت انت، كلهم هذوما لي تيب هذوما كلهم ندرجوا تحت تيب اونتي. باغ اكزومبل شورت انت كي نعمل انا نجي نديكلاري شورت انت لازم شورت انت يمشي من موان 128 حتىش بلس 127. كيف انتجر يمشي من موان اللي هو اكبر من شورت انت يمشي من موان 32768 حتىش 32767. جي باغ اكزومبل انا نعرف شنو نعمل. جيت باغ اكزومبل في باسكال كتبت ا ايكال انتجر، جيت عملت الا في الفونكسيون ولا في الفونكسيون برينسيبال ولا في اي حاجه كيلكو بار دون البروغرام، جيت عملت ا ايكال 32767. دونك لهنا ما عندناش حتى مشكل يمشي، خاطر هذيك الفالور ماكسيمال تاع تيب انتجر. باغ اكزومبل انا جيت عملت ا ايكال هي انتجر، جيت لهنا ا ايكال 33768. لهنا شنو يصير؟ عندنا ديباردمون دو الانترفال معناها فوتنا الانترفال بواحد، معناها هنا عندنا ايرور دو كومبيلاسيون. شنو هو الحل هنا؟ الحل اللي موجود لهنا شنو هو؟ اللونج انت. شكون ما نشوف اللونج انت يهز معناها برشا فالور، يمشي من 2 مليار موان 2 مليار حتىش 2 مليار. معناها هنا عندي نومبر اكبر من 32767 يولي لونج انت. معناها شنو الحل هنا؟ الحل هنا اني نعمل لونج انت فوالا. دونك لهنا لاحظنا شنو؟ لاحظنا انه الفرق الوحيد بين لي تيب هو الدومين نتاعهم. معناها التيب مالو الا انسومبل دو فالور. بون هنا جو بونس واضح. بالنسبه للبايت وورد كيف يمشي عنده ان دومين يمشي من 0 حتىش 255. يقول قايل انا وقتاش نستعمل لونج انت وقتاش نستعمل انتجر. انت تنجم تستعمل ديما لونج انت وترتاح، مي لهنا عندنا استهلاك زايد للميموار. معناها ماذا بينا باغ اكزومبل اذا كان بون هو بار ديفو نستعملو انتجر، حتى اذا كان عندنا نومبر صغير نستعمل انتجر ديما سوفون نستعمل انتجر. انت تنجم باغ اكزومبل عندك جوست دي نومبر صغار تنجم تستعمل شورت انت، هذا بلوس بيرفورمون للميموار. معناها لهنا باش نستهلكو اقل ميموار. فوالا دونك هذا تيب اونتيي. دونك عندنا لي زوبيراتور اريثميتيك، عندنا البلوس والموان والفوا، هذا طبيعة في المات هذه معروفة البلوس والموان والفوا. جوست معناش لهناك القسمة هذيك السلاش. علاش؟ على خاطر عندنا ديفول مود، خاطر في التيب اونتيي عندنا قسمة اقليدية ديفيزيون اقليديان. شنو هما الديفول مود؟ باغ اكزومبل عندنا ا سور بي، شوفوا الريست والكوسيون. الكوسيون هنا عندنا 3 باغ اكزومبل خدينا لهنا 23 على 7. 23 على 7 شنو هي؟ 3 في 7 21 يفضل 2. دونك كي نجي نعمل 23 ديف 7 يعطيني جوست 3 من غير فاصل، خاطر التيب اونتيي ما فيش له فاصل. اتونسيون كي نجي نعمل 23 مود 7 شنو يعطيني 2 اللي هي باقي القسمة. دونك شفنا معناها هنا كيفاش نديكلاري فالور
نديكلاري فاريابل. باهي هذا بالنسبة للتيب اونتي. جو بونس واضح. نتعداو للتيب ريال كيف كيف. سي ان دومين دو فالور سوز انسومبل دو ار ريال كيما في المات بيان سور. عندنا لونسومبل ار. شنو هو لونسومبل ار؟ هو اللي بالفاصل، معناها هنا عندنا دي نومبر بالفاصلة اللي هو شنو لي زوبيراتور نجمو نابليكيهم على ان تيب ريال هما لو بلوس والموا والفوا. ولا هنا عندنا هذه ديفيزيون ريال اللي هي مش موجودة هنا. واضح؟ مش موجودة في التيب اونتي. باهي فوالا كيفاش نديكلاري ان تيب ريال. نكتب فار اسم الفاريابل دو بوان ريال. باهي بالنسبة للتيب بوليان كيف كيف نفس الحكاية. هو سي ان دومين دو فالور ياخذ الترو والفولس، ما ياخذش ما ياخذش ارقام، ياخذ جوست ترو فولس. نرجعو لهنا باغ اكزومبل عندي هنا هي بوليان ايكال هكا ما تمشيليش. علاش؟ خاطر ماهوش في الدومين نتاعي. عندي في الدومين نتاعي ترو ولا عندي فولس. باهي شنو معناها ترو فولس؟ معناها تنجم تاخو اي اكسبرسيون. اش معناها اكسبرسيون؟ معناها حاجه كي تنجم تكون سوا فري سوا فو. باغ اكزومبل احنا شناهي اليوم خميس، نجم نكتب له انا باغ اكزومبل اليوم جمعه. اليوم جمعه شنو معناها؟ هذه هي فو. عباره كتبتو فو فولس. بيان سور احنا ماناش نكتبولو اليوم جمعة، ماناش نحكو معاهم هو ما يفهمناش. هو سي ان كومبيلاتور، معناها لازم نتعاملو معاه باللغة نتاعو اللي يفهم. باغ اكزومبل جيت عملتلو خمسة أكبر من 7، هذه صحيحة ولا؟ دونك لا، عبارة عملتلو فولس. كيف كيف جي أنا باغ اكزومبل نحب نعطيه اكسبرسيون صحيحة، نعملو باغ اكزومبل 5 أكبر من 4، هذه ترو. دونك إيكال ترو. فوالا. باهي جو بونس لهنا مفهومة. لهنا لي زوبيراتور اللي يبليكيو على تيب بوليان هما النو والاي والاو والاكزور. بالنسبة اللي قرأ في التكنيك شوية يعرف شنو الاي والاو والنو. باغ اكزومبل هنا عندنا 5 أكبر من 15 قلنا هذه فري، اي هذه كيف فري. دونك فري اي فري يعطينا فري. باغ اكزومبل كان جات هذه فو اي فري يعطينا فو. دونك هنا عندنا فري جوست في حالة انه عندنا زوز فري. بالنسبة للأو عندنا هنا 15 أكبر من 5 وي فري، و 2 أكبر من 5 فو. دونك فري و فو يعطونا شنو؟ يعطونا فري. فوالا. دونك هذه كيفاش نجم نديكلاري ان فاريابل بوليان. دونك فار بوليان كيف لهنا تيست إيكال 5 أقل من 2، دونك تيست إيكال فو. عبارة تيست إيكال فو. بون نتعداو للتيب كاركتير. تيب كاركتير كالعادة سي ان دومين دو فالور. شنو نجم يكون فيه؟ نجم يكون فيه تو ألفا نيميريك، تو كاركتير ألفا نيميريك امبليمابل دو l'alphabet latin. لتر ماجيسكول مينوسكول دي شيفر دي سامبول، اي حاجه في الكلافيي تشوفها نجم تكتبها هي نجم تكون كاركتير. معناها في حاله واحده، في حاله انه تحط دو غومي. نجم انت تجي تقول لي زيرو سي ان تيب اونتيي. نو سي با ان تيب اونتيي. علاش؟ على خاطر هنا عندنا غومي اونتر غومي، دونك ولا ان كاركتير. وبالطبيعه كل كاركتير عنده كود اسكي. كود اسكي شنو هو؟ سي ان تابلو ما نشوفوش واحنا، شاك كاركتير عنده كود نتاعو. دونك الصفر عنده كود، كنت تحبوا نجمو نعملو عليه طلع هكا كود اسكي. دونك فوالا كود اسكي باغ اكزومبل. هذوما لي كاركتير نتاع نجم تكتبهم بالكلافي. دونك زيرو اونتر غومي، الكود نتاعو هو زيرو. باغ اكزومبل ا ماجيسكول الكود نتاعو بون ما حدا برك. بون هو لهنا مكتبش الكود كيما يلزم. بون ما حدا لا فوالا. دونك هو 41، الكود نتاعو هو 41. بون انا نتفكر 97 نورمالمون الكود نتاع بون مش مشكل حاسيب. بون هذا سبا غراف. دونك جوست سي ان ديتاي تنجمو تكتشفوه وحدكم.
المهم شاك كاركتير عنده ان كود، والكود لي كود نتاعو منظمين في ان تابلو. نرجعو لهنا par exemple زيرو الكود نتاعو جوبونس كود سكي نتاعو زيرو، الأ هذا 65 الكود نتاعو 65، البي 66، الأ 97، البي 98 اتسيتيرا اتسيتيرا. باهي لهنا par exemple فوالا أ أقل من بي دونك يعطينا شنو يعطينا فري، خاطر الكود سكي نتاع الأ هو 65، الكود سكي نتاع البي هو 66. هو كي تعمل هكا يولي يكونفرتيهم وحده الباسكال اونتي ويقارنهم، فهمتني؟ فوالا دونك هذا تيب كاركتير ينجم يكون فيه كاركتير واحد. نجيو توا لتيب سترينج. باهي سيبوزون انا هنا جيت عملت شار هكا نديكلاري ان تيب كاركتير ايكال باغ اكزومبل اش، اي حاجة نجم نكتب اي كاركتير ايكال اش. دونك هنا عندنا كاركتير واحد. سيبوزون انا نحب نكتب باغ اكزومبل كلمة كاملة، نحب نكتب باغ اكزومبل باك، هنا ما تمشيش علاش خاطر في تيب كاركتير ينجم يهز واحد برك كاركتير واحد. شنو عندي هنا نجم نعمل تيب سترينج. شنو تيب سترينج؟ هو سي ان انسومبل دو كاركتير اللي هو سي ان تابلو دو كاركتير نجم نحط فيه بليزيور كاركتير. جوست هنا فما سنتاكس، في السنتاكس لازمني نزيد اونتر كروشي التايم تاع سترينج تاعي، معناها قداش عندي من كاركتير. عندي ثلاثة، عندي البي والا والسي منظمين في وسط سترينج. دونك هذايا التيب سترينج سي سامبل، نحطو اسم الفاريابل ونحطو التايم تاعو. فوالا دونك هنا شفنا كيفاش نديكلاري ان تيب سترينج. وفي التيب سترينج بيان سور عندنا خاطر هو تابلو، معناها هنا سي جوست ان تابلو هذا الأ ولا تابلو، معناها كي عملت له سترينج 3 ولا تابلو. باغ اكزومبل انا نحب نجبد الكاركتير باغ اكزومبل نجم نعمل علاش خاطر اللي يبدا من زيرو الاندكساسيون. باغ اكزومبل نحب نجبد البي نعمل زيرو. وعندنا باغ اكزومبل دي فونكسيون اخرين كيما لونغ باغ اكزومبل شنو هو ايكال 3. فهمتوني؟ بون هذوما دي فونكسيون نكتشفوهم في مزور مع الخدمة. فوالا دونك سي اش ايكال تونيزي باغ اكزومبل هنا الغوريتميك عملنا سي اش ايكال تونيزي، سي ايكال سي اش دو حسب رايكم سي شنو هي، تنجم تجاوبوني في الكومنتير سي شنو كاي كاركتير سي ايكال شنو. باهي يعني نستنى الإجابة نتاعكم. باهي هنا فوالا دونك جيسبر كو الفيديو عجبكم وتكونوا فهمتوه. نتقابلوا في فيديو جاي ان شاء الله، chapitre 2 اللي هو les fonctions les procédures. Merci pour votre attention et à très bientôt.